ماہ رمضان کی دوسرے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا الہ الاولین والآخرین و الہ من بقی و الہ من مضی، رب السماوات السبع ومن فیہن، فالق الاصباح وجاعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا، لک الحمد ولک الشکر وَلَكَ الْمَنُّ وَلَكَ الطَّوْلُ وَأَنْتَ الْوَاحِدُ الصَّمَدُ، أَسْأَلُكَ بِجَلَالِكَ سَيِّدِي وَجَمَالِكَ مَوْلَايَ أَن تُصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ، وَأَن تَغْفِرَ لِي وَتَرْحَمَنِي وَتَتَجَاوَزَ عَنِّي إِنَّكَ أَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔